مع امنه بن جمعه. بعد شوية امنه باش تحكي لنا على les promos اللي موجودين بعد شوية في les حرقت ال surprise. مش قلت عليها قبيلة انت؟ ليه ما قلتش؟ فما des promos انا باش نحكي عليهم، باش نحكي عليهم. حكيت ولا ما حكيت؟ انا ولا هي؟ باش نعطي un petit aperçu. قلت ادخلوا ال page Fatale وشوفوا شنو جبال. بعد شوية donc مع امنه les bons plans. ما توا نعطيو الكلمة للدكتور سهيلة عمارة باش تحكي لنا على الضحكة المزيانه والضحكه الحلوه. Medical Beauty. صالح، انت تحب تحكي مع؟ بربي دكتور، قول لي ضحكتي مزيانه ولا لا؟ ضحكتك ياسر مزيانه. اه يا انا لا، انت لا. تحب تقولي لا؟ Le fait en fait اللي انسان يضحك من قلبه، il n'a pas معناتها هذيك la peur باش يسنيه يظهروا كل ساعه، ça fait le charme. كيما خاله ياسر تضحك. يعيشك. صالح ياسر. انا ياسر نضحك. Voilà. يعيشك. Donc باش نحكيو على الضحكة المزيانه، الضحكة الحلوه. Donc انت طبيبه اسنان bien sûr، شو ما les conseils، شو ما الحاجات اللي نجموا نعملوهم باش نحسنوا في الضحكة نتاعنا؟ D'accord، احنا باش نحكيو par un raisonnement de gradient thérapeutique. بالساهل ياسر، باش نحكيو من اكثر حاجة ما نمسوش بها السنين الى اكثر حاجة نمسو بها السنين. باهي، كي نحكيو احنا esthétique، نحكيو esthétique du rose et du blanc. باش نحكيو اش معناها؟ الغب يعني. Voilà. الغب والسنين. نجم نكون انا عندي des facettes بيض ومزيانين وازين facettes في الدنيا، اما الغب نتاعي احمر ومنفوخ و saignant ومش مزيان، donc مش لابس عليه. Donc اول حاجة لازمنا الغب نتاعنا يبدا صحي، donc مزيان، ça c'est important. وديما نحكيو على l'hygiène هي en premier lieu. Après نتعداو احنا توا للسنين. السنين من اكثر حاجة قلنا ما نمسوش فيها السنين، اللي هي شنو؟ يبداو السنين مزيانين، اللون باهي، la forme باهيه وكل شيء، sauf que احنا نحبوا ننظموهم مفرعسين شويه. باهي، احنا باش نحكيو توا على une solution esthétique، خاطر فما التقويم اللي يعرفوه الناس الكل بال appareil dentaire اللي هو conventionnel، وفما les gouttières transparentes اللي هما جاو ça fait des années des années، توا نستعملوا فيهم de plus en plus، اللي هما des gouttières يقوموا السنين، نلبسوهم 22 ساعة على 24، معناتها نحيوهم كي نجيو ناكلوا كهو، ويعملوا لنا تقويم تاع السنين. Donc نجم يكون عبد عنده des espaces صغار بين السنين، هكا ثلجه ولا شوية هكا سنين بعد على بعضهم ولا سنين معوجين شويه، نجموا نصلحوهم بهذوما les gouttières invisibles. D'accord. Donc juste نذكر دكتور اللي هذوما الكل يتعاملوا على السنين en bonne santé، يعني مداوين. اه bien sûr. يعني احنا قاعدين نحكيو على l'esthétique هكا هاو، يعني ça y est السنين مداوين. احنا السنين مداوين والغب لاباس عليه، باش نحكيو على l'esthétique. D'accord. باهي، la deuxième chose اللي هي العباد الكل تحكي عليها والعباد الكل intéressés بها، c'est l'éclaircissement اللي هو تبييض السنين. تبييض السنين en fait فما زوز، فما تبييض السنين اللي لاباس عليهم كيما انت قلت، c'est les dents pulpées. انسان لاباس عليه، سواء عنده coloration لون مش مزيان في سنية بالعمر، بالدخان والا بحاجة اخرى. حاجة اخرى. حاجة اخرى كيما ال fluorose. ما نعرفش est-ce que تعرف انت ال fluorose ولا انتم ما تعرفوش la؟ صالح يعرفها بس. La fluorose. Jamais. Jamais. هي حاجة ياسر simple، ساعات ترى عبد في الشارع ولا في l'entourage نتاعك سنية فيه des taches هكا، فيهم des taches بيض و marron. اي. اللي هما فما بلايص في تونس ما الماء. الماء. Exactement. هذوما في les stades الاولانيين نتاعهم نجموا نعملوا بال éclaircissement. D'accord. D'accord. باهي، هذوما يتنحاو complètement؟ Ça dépend du stade. نحكيو في les stades الاولين نجمو نعملو juste un éclaircissement، ينجم ça va. Des stades plus avancés نتعداو لحاجة اسمها micro-abrasion، اللي هما نهريو les taches هذوما شوية معناتها vulgairement. وفما des stades plus avancés اللي نوليو carrément on fait des facettes، ما فماش حل. باهي، facettes يعني نركبوا سنة. اه تو باش نحكيو عليهم، juste استنيني شوية. باش نجيب نحكيو على ال facettes. في l'éclaircissement حكينا على éclaircissement على السنين الكل اللي هما لاباس عليهم pour une raison ou pour une autre، وفما l'éclaircissement interne اللي هو ما نحكيش عليه برشا. ساعات تلقى عبد عنده سنة بركة فيها une coloration خايبه، نجم يكون عكل عليها ضربه هو صغير ولا فما un éclaircissement interne، un blanchiment interne يصير على السنة هذيك بركة et le problème est résolu. ساعات ترى عبد حياته كل عادي، سنية كل لاباس، عنده سنة من القدام غامقه، ما يعرفش هو اللي نجم يصلحها، alors que نجمو نعملوا un éclaircissement. ظل العرق كي يموت السنة. Voilà، تاكل ضربه مش تفتح. تغميق plutôt. Exactement. ربيع، عندي سؤال en parlant de السنه. انا ديما نحكي على بنتي، بنتي en fait سنتها جديده. لونها ما جاش ابيض، معناها ما نعلمش باكم. مش كيما dents سنين الحليب. لونها مستصفر. هي صغرونه هي. هي بنت. صغرونه. قاعدة تبدل في سنها. هي donc طلعت سنة سنة جديده. مستصفرة. تحك سنيها معناها، اما لونها هو مستصفر. les dents déjà كي يطلعوا معناتها عند صغار من الاول يبداو راهم jaunâtres، ما يبداوش بيض، pas obligatoirement بيض. خاطر كي تقارنهم بسنة الحليب يبداو افتح justement. وانا مسكينه ما نقولها ما خاطرك ما تحكش سنيك، حك. اي c'est toujours une bonne raison باش تحك سنيها، ما يسالش. يفتحوا من بعد، يعني تحب تقول دكتور ينجم يفتح من بعد؟ من بعد يفتح معناها، mais après la teinte va se stabiliser، مش مشكله. donc حكينا على l'éclaircissement، قلنا externe و interne، ومن بعد حكينا sur le tas على la micro-abrasion كيما قلنا في les cas de fluorose، العباد اللي عندهم fluorose. après فما les reconstitutions en résine composite. en fait هذاك الرصاص الابيض اللي احنا نقولوا له الرصاص الابيض، نجموا نعملوا به برشا حاجات، معناتها مش كان باش نرصوا سنة خاطر فيها رصاص الابيض. نجموا نسكروا بها ثلجه، نجموا نصلحوا به تكسيره في السنين. en fait فما des fractures، معناتها تكسيرات في السنين ياسر fréquentes، soit يطيح العبد هو صغير ولا à l'âge de 11 ولا حاجه، يكسر السنين هذوك من القدام. donc نجموا نعملوا une reconstitution نسميوها en résine composite، اللي هما هذا الرصاص تو تحسنوا les propriétés نتاعو، ولاو très esthétiques، du coup ما عادش تراهم انت. فما شكون يمشي حتى يعمل des facettes en résine composite. عليهم normalement باش معمولين يبداو؟ هما les facettes en céramique نعملوهم au laboratoire. les facettes en résine composite انت في ال cabinet، هو ال dentiste بيدو يعمل لك في ال séance، هي بيدها يعمل لك une sculpture، يصنع لك على سنيك قشرة ما هي بال résine composite. تكلف الحقيقة ارخص. انا ما نحبهاش la méthode برشا، خاطر la résine composite باللي باش تعمل avec le temps، avec l'hygiène الخايبة نتاعنا احنا، elle ne garde pas le même aspect معناتها. durant تبدا تتنحى ولا اللون يتبدل؟ تتنحى، اللون يتبدل بعد سنوات هو الحقيقه، mais اللون يتبدل، مش كيما la céramique، ديما تقعد سيراميك هي la solution de choix. يعني نتاع تصليح نتاع حاجات صغيره. oui. مش نتاع ضحكه كامله. اي. ما تنجمش تعمل بها ضحكه كامله. فما شكون يعمل، هاني قلت لك انا مانيش ياسر موافقة على ال principe. فهمت، قلت لك فهم، donc قلت لك يعني de préférence يزيد شوية ويعمل céramique. exactement، هو par معناتها حكاية budget، voilà. mais هكا ديما on a des solutions معناتها للعباد، نجم يبدا هكا ومن بعد بعد يبدل. voilà exactement. donc نتعداو ل les facettes en céramique اللي الناس الكل مغرومين بهم. مش الناس الكل، فما عباد تتفجع منهم، ça dépend en fait. انا ما تحبهمش خاطر ما تحبش اللي يبداو هكا معمولين مرصفين وبيض. voilà، هو l'idée c'est que راهو مش معناها لازم يبداو مرصفين. حتى صالح ما يحبش. برشا. انا زاده ما نحبش يعني exactement. انا بيدي le sourire lavabo ما نحبوش déjà يجيني. سميه sourire lavabo. انا سميه sourire lavabo. يجيني ال patient المرة الاولى، نبدا en fait on fait une consultation في l'esthétique، معناتها لازمك تفهم ال patient هو وين يحب يوصل، خاطر نجمو نعملوا حاجة صغيرة يبدا فرحان في الاخر، نجمو نقفوا في blanchiment، في تصليحه صغيره، فهمت؟ كيما نجمو نخلطوا اللي هذايا le sourire lavabo اللي انا je suis contre. en fait فما la céramique pressée اللي احنا نخدموا بها les facettes، هي elle est très naturelle، معناتها حتى كي باش نعملوا une teinte بيضا برشا، وما تنجمش تعملها راهو للعباد الكل، لازمك تعملها الانسان فاتح ابيض برشا، تعملها الخوله مثلا، خاطر تنجم تعملها une teinte blanche et avec ça مش ما تجيكش هيك اللي كيما الحيط، ما لازمش تجي كيما الحيط. اي. faut avoir le sourire naturel هذاك. malheureusement كي بدا نحكيو على Hollywood smile بدا في امريكا، اليوم ils sont toujours dans l'extravagance، معناتها يحبوا على الاخر اي حاجة نتاع هاني عملت سنيه، فهمت؟ alors que normalement انت كي تعمل facette c'est pour rendre ton sourire ازين، مش معناها هاني عملت سنيه. مش مشلق يعني. exactement، normalement راهو لا، معناها tu peux changer d'idée على خاطر احنا on fait du naturel. normalement كي تمشي انت للطبيب نتاعك تعمل حاجة naturelle مش حاجة fake. voilà، وتتعمل بالسنة بالسنه. احنا مش في بالنا في الاول، على الاول ما ظهروا اللي تحط هكا en bloc، هو en fait بالسنة بالسنة ال Hollywood smile، يعني تنجم عندك حاجتك كان بالسنة برك باش تتبدل، هو باش تتبدل يعني. هاني قلت لك وين احنا نحبوا نوصلوا به ال traitement، وين الضحكة نتاع ال patient نجموا نصلحوا juste quelques dents، نجموا نعملوا toutes les dents كان باش نبدلوا vraiment la teinte نتاع السنين الكل، نحب نبدلوا اللون مع كي ياسر صفر ولا la forme نتاعهم مش باهيه الكل. mais finalement l'avantage نتاع. نتاع les facettes en céramique، اللي هو soit انت ما تمسيش السن، donc ديما نحكيو على احنا conservateur، donc soit ما نمسيش جملة la dent، كي عندي معناتها نجم نزيد légèrement، خاطر احنا à partir de 0.3 ملم راهو d'épaisseur on peut faire des facettes. En fait يلزمهم سنينه، خلينا نذكروا les facettes يلزم عليهم سنه، لازم تتحط، ما تتحطش على حاجه، يعني ماهوش على بلاصة فارغه. لا، هي قشرة تتحط على السنه، c'est comme si انت ظافرك عملت un faux ongle معناها، فهمت؟ sinon نجمو قلت لك ما نبردو الجملة ولا نبردو légèrement. finalement انت حتى نهار تحب تنحي les facettes ما عملتش حتى شيء، ما عملتش un changement radical. اما يبداوش خارجين كي ما تبردش وانت باش تحط فوق السنه. épaisseur نحكيو على 0.3 ملم، à partir de 0.3 احنا حتى كي نبردو شوية اللي نبردوه نرجعوه، فهمت؟ d'accord. donc finalement on est très conservateur، وهو نحكيو على ال face البرانيه كها. واضح. فهمت؟ donc les faces اللي على جنبه من الداخل ما نمسوهمش، on est toujours conservateur. قولي البلايص والبلايص الفارغين هذوك يتحطوا des couronnes. باهي، voilà، donc احنا هذايا من بعد les facettes، كي احنا نخلطوا en cas les facettes معناتها ما يكفيوناش، نحكيو على les couronnes en céramique. donc بنفس الحاجه، نفس le matériau، نعملوا des couronnes en céramique اللي هما donc نبردوا على السنة الكل، mais toujours avec une épaisseur minimale bien sûr. و la céramique، l'avantage c'est qu'on a toutes les teintes، نعملوا لها ماكياج كيما نعملوا ماكياج في الوجه. en fait الحق la céramique هو le jeu الكل c'est على الماكياج، و le prothésiste est un artiste، خاطر هو اللي يصنع لنا هذوما les couronnes و les facettes en céramique، et on peut faire des trucs très très naturels. Voilà. Donc, morale de l'histoire, c'est que. اي حلوة ديما سهيلة تعمل لي morale و conclusion اي و slogan ساعات اي. Morale de l'histoire, c'est que pour avoir un beau sourire، باش انا تبدا ضحكتي مزيانه، مش لازمني راه نمشي déjà نعمل برشا فلوس، نحط برشا فلوس ونعمل هذاك الحاجة ال fake disons. ولا حاجة ريتها عجبتني في magazine نحب نعملها. exactement، لازم معناتها faut comprendre la demande، ولازم نفهموا راهي الحاجة مزيانه، مش معناها راهو سنين ياسر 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 بيض وياسر منظمين، معناتها راهو. justement قبيلة كنت تحكي مع صالح، voilà، على السنين المنظمه، قلت له فما سنين يبداو ماهمش منظمين وحلوين. voilà، exactement، ça fait le charme. les patients ساعات يجيو، la demande c'est تسكير هذاك le diastème. وريو الكاميرا، حطوها على سنين صالح، قاعد يوري فينا في سنين. شنو قلت docteur؟ en attendant نحطوا صالح في l'écran. قلت لك le diastème par exemple هو كي الثلجه اللي بين les زوز سنين القدامين. الناس الكل، تونس كاملة تفرجت في سنيك صالح. الثلجه اللي entre les deux dents القدامين، بين زوز سنين القدامين. فما برشا عباد كي يجيو يحبوا يسكروها، معناتها يقول لك لا هذيك مش حاجة مزيانه، alors que هذوك نسميهم احنا les dents du bonheur، c'est un signe de beauté، معناتها هي حاجة مزيانه en fait الثلجه، مش obligatoirement. الناس كلها اللي تنحي فيها توا، j'ai remarqué الثلجه. برشا عباد ما يحبوهاش. انا j'essaie toujours de convaincre les patients اللي يخليوها، خاطر هي حاجة مزيانه et ça fait le charme معناها. حلوه. voilà، y a des petits détails في معناتها حتى احنا كي نعملوا les facettes من نحاولوا ما نعملوش alignement parfait، نعملوا des petits détails اللي انت كي ترى تقول يا محلاهم سنيه، mais ça fait pas. ما بداش مصورين، يعني السنة تشبه للسنه. قلت لك ça c'est l'évolution نتاع le concept de l'esthétique في الدنيا. معناها نتخيل انا في كل شيء، احنا في السنين ils ont commencé، هاني قلت لك، par les teintes هكا lavabo، un sourire lavabo qui fait faux على الاخر، qui fait plastique زاد على الاخر. تو on ne fait plus ça. حتى العباد، حتى les stars dans le monde quand tu suis اللي عملوا وقتها هذوما les sourires Hollywood smile ياسر ابيض، فما برشا قاعدين يبدلوا. بدلوا، نحاو. exactement، نحاو les facettes، ils sont en train de changer، ça a évolué finalement، وتوا on a tendance à معناتها choisir حاجات plus naturelles. très bien. شكون عنده سؤال هوني؟ عندنا dentiste، profitez profitez من دكتور عمارة. لا، très bien expliqué en fait، يعطيها الصحه، خاطر انا هذيك الحاجة اللي ماذا بيا كان العباد الكل يعملوها، tous les chirurgiens esthétiques. من هو اللي il faut arrêter باش انهم العباد الكل تردوهم uniformes و parfaits. كل عبد عنده خاصيه، كما قالت فما شكون عنده الثلجه، ما عادش ثلجه. ثلجه ثلجه حتى في الوجه وكل شيء. معناها انا احنا contre ان الناس الكل يبداو uniformes، فرد سنين، فرد وجه، فرد poitrine، فرد، معناها كل عبد كيفاه ربي جابه. وهذاك الزين نتاع العبد، كان كلنا نشوفوا لبعضنا معناها شنو؟ Mais راهو des fois finalement انا ديما j'oriente، مثلا par exemple انا نحب هكا naturel وكل شيء، mais ساعات la demande du patient c'est هذاك. يحب هكاك. خاطر ils sont influencés. Exactement, c'est l'influence du monde autour finalement. صالح، عندك سؤال؟ لا لا لا، vraiment convaincante، مقنعة و elle a pris le temps de nous expliquer، vraiment يعطيها الصحة. Merci docteur، merci. حكينا je pense على كل شيء، on a fait le tour نتاع. On a fait le tour. Merci beaucoup docteur سهيلة عمارة. donc انت طبيبة اسنان، كان عندكم حاجات، اسئله، تنجموا تخليهم على ال page، نشوفوهم بعد شويه. نحكي في un autre sujet مع كنتي فريال، bonjour. Bonjour. ايش احوالك؟ الحمد لله، شنو احوالكم انتم؟ Ça va، ça va. الحمد لله. هكا كل ولا قلت حكينا في كل شيء، اليوم باش نحكيو في كل شيء. اليوم باش نحكيو على النساء الحبيله معك انت. Donc les soins اللي تنجم تعملها و les soins اللي تنجم ما تعملهمش. فاصل صغرون ونرجع.